الناس هما اللي كيزيدوا في الاسعار. كتلقى السوق، كتلقى واحد كيبيع هنا الحوت ب 10 درهم، كتزيد لي كتلقى واحد كيبيعو ب 20 درهم. الناس هما استغلاليين، الناس استغلاليين كيستغلوا المواطنين. هاد البياعه والشراء كيستغلوا المواطنين، كيقولوا راه هذا السوق مجهد فيه الناس لاباس عليهم، راه نبيع الحوت ب 400، هو في البلاصة اخرى كيدير غير الفرانك. الناس استغلاليين، ولهذا خص الناس يتقاو الله وينعلوا الشيطان. الموت كاينه غتجمع كلشي، لا الغني ولا الفقير. علاش غادي نظلم خويا المسلم ولا غادي نزيد عليه ولا علاش؟ الله تعالى ما كيبغيش داك الشيء. الله تعالى والله لا دار لك البركة، عرفتي؟ والله وزدتي على خوك المسلم والله لا دار لك سيدي ربي البركة، والله واخا تصور تما 100 مليار. الانسان يكون كيحشم ويكون كيستحيا العواشر هادي، وهذا هو اللي كان خصك تحس بخوك المسلم باش يحس بك الله تعالى، وهذا هو اللي كاين. الانسان يكون كيحشم ويكون كيستحيا ويكون عنده واحد القلب، قلب بيض، كيبغي الناس، كيبغي الناس الخير. كما كتبغي لراسك الخير بغي حتى للناس، وهذا هو اللي كاين. تحياتي للجميع، تبارك الله عليكم، عواشركم مباركة.